برا الحلوف بالحلوف حب يخليني ياه يضرب في ال côtelette ويماركي عليا انا. انا شاتي حبه دقداقه اللحم ناكلها انا. ورا هاتري اليوم انت تقدر الرقبة نتاعو ولا اليوم. الا راك تحوس على مراد ما راهش هنا. ما راهش هنا ها؟ كنت على بالك ها؟ جاتكم خابزه تظلوا تشويو في اللحم. وش بيك يا راجل؟ وش كاين؟ وش كاين؟ ها؟ فهمتوا على راسي ها؟ ايه والله غير بحث سيدي شنو هاد البيض تاع الياهورت والبيض وال camembert côtelette لانزاش و limonade دايرين لي زردة هنا وهذيك الحية المكربعة في كاغط وشنو هي؟ على باليش. كيفاه؟ الله يصفر وجهك ان شاء الله porte-malheur تحبي تخليني ياه؟ خليتنا لا فراك لا زوج. شكي ورا حليب مص باش نشريها. شكي ورا حليب بلك كردي عليا وانا توصلوا فيا البخس. الشح. الشه يا خي راني نقبضك وهذاك ابنك قي ربي عارف واش ندير لو كي نقبضو. سلامت لي وليدي ياه ويلا خلاص صحاب الحومه هذه يروحوا الحومه واحدة اخرى. شنو كردي في جهة اخرى؟ استنى شوف.